بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يسرني أن أكون هنا معكم ملبيا دعوتكم، أتذاكر معكم آية من كتاب ربنا، أحب وراء ذلك لي ولكم أن ينفعنا الله جميعا بها، وأن يكون انصرافنا بعد سماعها ومذاكرتها خيرا من إقبالنا قبل ذلك. ربنا سبحانه يقول: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. هذه الآية اختلف فيها أهل التفسير، فقالت طائفة نزلت في الثلاثة الذين خلفوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، والذين نزل فيهم قول ربنا سبحانه: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. وقالت طائفة إنما نزلت في المنافقين، لأن ربنا سبحانه قال قبل ذلك: وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق. وقالت طائفة إنما نزلت في عموم المؤمنين، وهذا القول أعجب هذه الأقوال إلي، أن هذه الآية مخاطب بها المؤمنون جميعا. وقل اعملوا يا معشر المؤمنين فسيرى الله عملكم وسيراه رسوله صلى الله عليه وسلم وسيراه المؤمنون. وهذه الآية المراد منها حمل كل من بلغته، كل من قرعت سمعه، على أن يتدبر فيها. هذه وقل اعملوا، هذه الواو تسمى واو الجماعة كما تعلمون. واو الجماعة يدخل فيها الجماعة، جماعة المخاطبين، أنت وأنت من جملة الداخلين فيها. وقل اعملوا، أنا أيضا داخل في واو الجماعة، فينبغي أن تحمل هذه الآية كل من طرقت سمعه على أن يتدبر فيها، وأن يعلم أن ما يبرزه من عمل فسيراه الله وسيراه رسوله صلى الله عليه وسلم إن كان حيا بأن يراه، وإن كان ميتا بإراءة الله له، وسيراه المؤمنون. فلينظر امرؤ ما يري الله ورسوله والمؤمنين. فقل اعملوا ليس منا واحد إلا سيعمل، وما عمله سيراه الله. فهل يحب أن يرى هذا العامل أن يرى ربه منه ما يسخطه عليه؟ هذا المراد. عندما تطرق سمعك هذه الآية تقول: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. هل تحب إذا عملت العمل الذي تعلم أنه سيكون محل نظر الله أن يرى الله من ذلك العمل ما يسخطه عليك؟ ورسوله، هل تحب أن تعمل ما لو كنت بحضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم تعمل عملا يسخط عليك رسوله صلى الله عليه وسلم؟ والمؤمنون، هل تحب أن تعمل لو كان المؤمنون مطلعين على عملك، أن تعمل عملا لو رأوه لسخطوك وسخطوا عملك؟ هذا المقصود. وقل اعملوا
فسيرى الله عملكم. من عرف هذا، من أيقنه، لابد أن يحسن العمل، سيحاول ما استطاع، سيستفرغ وسعه، سيبذل جهده أن يكون كل عمل يأتي منه على وجه العبادة. أنتم تعلمون أن ربنا خلقنا لنعبده، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هذا أبلغ من أن لو قيل خلقت الجن والإنس ليعبدون، لأن ربنا سبحانه لو قال خلقت الجن والإنس ليعبدون لكان خلقنا للعبادة ولشيء آخر. العربي يفهم بسليقته العربية أنه خلقت للعبادة، ولكن لا مانع من أن تكون خلقت لشيء آخر مع العبادة. لكن لما قال ربنا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، هذه ما وإلا تسمى عندهم في البلاغة أسلوب الحصر، يعني لم يخلق لشيء إلا للعبادة. فهذا الذي يعلم أنه ما عمل من عمل فإن الله سيراه، وسيراه رسوله صلى الله عليه وسلم، وسيراه المؤمنون، سيحاول ما استطاع أن العمل الذي يكون فيه ويأتي منه يكون على وجه العبادة. ومن عجيب هذا الدين، مما تفرد به الإسلام، مما يتجلى فيه ساعات كرم ربنا سبحانه، أن العبادة في ديننا ليست مقصورة على ما كانت صورته صورة العبادة. لأن إذا رأيت إنسانا يصلي، الصورة الماثلة أمامك صورة عبادة. إذا رأيت رجلا وامرأة يقرأ القرآن، صورة الماثلة أمامك صورة عبادة. لكن إذا رأيت طالبا يأتي الجامعة، هذه مشيه إلى الجامعة صورة عبادة. إذا رأيت أستاذا يأتي للتدريس في الجامعة، مجيئه في سيارته للتدريس، هذه الصورة التي يراها الناظرون صورة عبادة. فمن فرادة هذا الدين أنه يصير الصورة التي ليست صورة عبادة يصيرها عبادة يثاب عليها صاحبها إذا أحسن نيته. هذا شيء يتفرد به الإسلام. لا يطلب منك أن تكون حلسة صومعة، نهارك مصل وليلك قائم، ولا نهارك صائم فتسمى عابدا. لا، تخالط الناس وتخبط في الأرض وتسمى عابدا، وكل ما يأتي منك عبادة. أنا أضرب لكم مثلا على ذلك. روى الطبراني في معجمه الكبير عن كعب بن عجرة رضي الله عنه أنه مر برسول الله صلى الله عليه وسلم رجل، فرأى الصحابة من جلده ونشاطه، رأوا جلدا ورأوا قوة، فقالوا يا رسول الله لو كان هذا في سبيل الله، لو كان هذا الجلد وهذه القوة وهذا النشاط في سبيل الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم يبين لهم ما هو سبيل الله. قال لهم صلى الله عليه وسلم إن كان خرج يسعى على ولده صغارا فهو في سبيل الله. خرج يسعى، خرج يعمل لأجل أن يقوت، أن يعول أولادا له صغار، فهو في سبيل الله. وإن كان خرج يسعى على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله. وإن كان خرج يسعى على نفسه يعفها فهو في سبيل الله. وإن كان خرج رياء ومفاخرة فهو في سبيل الشيطان. سعي الناس هو لغرض من هذه الأغراض، سعي الناس لغرض من هذه الأغراض. أنت كما نقول في الدارجة ما عندك تابع ولا متبوع، فتخرج لنفسك. أنتم الآن طلبة تأتون ها هنا تدرسون لتأخذوا شواهد لتعملوا بها فتعيفوا أنفسكم، هذا سعي الناس. أساتذتكم عندما يأتون يدرسونكم إما يقوتون عيالهم إما ينفقون على آبائهم الكبار الشيوخ، فهذا سعي الناس، هذا كله سعي في سبيل الله، ليس خاصا بشيخ يدرس القرآن، طالب يحفظ القرآن، أستاذ رياضيات يدرس الرياضيات، أستاذ فرنسية يدرس الفرنسية، طالبة إنجليزية تدرس الإنجليزية. لكن لأي شيء تصنع هذا هو الفرق. هذا هو الذي يجعل الصورة التي ليست صورة عبادة يجعلها عبادة يثاب صاحبها. هذا العجب في هذا الدين. هذا
هذه ساعة كرم ربنا سبحانه، وهذا كرم آخر اللهم لك الحمد. لأنه غادي نبقى نغوت ما نتعاملش مع الشتاء. بل الذي يدهش في هذا الدين، الذي يدهش في ساعة كرم ربنا سبحانه، لتفهم أنه لما خلقك للعبادة خلقك لشيء متأت لك، يعني يمكن أن يكون ما تصنعه عبادة. الأمر حين راجع إليك وإلى توفيق، ثم إلى توفيق الله لك. ليست العبادة ها هنا وما يكسبك الأجر محصورا فقط في تسيير ما ليست صورته صورة العبادة إلى تصير عبادة. الأمر ليس يحصرها هنا، لأن الأمر يتعدى إلى جعل ما تدعو إليه الجبلة، ما تطلبه الغريزة، ما يستلذه الطبع، يجعله عبادة. هذا عجب. هذا أشياء يعني سبب السعادة عند فاعلها، فكل الكائنات تصنعها، وتصنعها لأن الداعية إليها قوية عندهم، يعني الغريزة تطلبها، الطبع يستلذها. لكن المسلم لا تنزع اللذة عنده، هو أيضا عنده اللذة وعنده الثواب، يثاب على ما فيه اللذة. فين هذا الشيء كاين؟ أين يوجد في ملة غير الإسلام؟ روى مسلم في الصحيح عن أبي ذر رضي الله عنه أن ناسا من فقراء المسلمين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، أهل الأموال ذهبوا بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضل أموالهم، وإحنا ما عندنا هذه الأموال التي نتصدق بها. فقال صلى الله عليه وسلم: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون به؟ إن في كل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. في بضع أحدكم أي في بضع زوج أحدكم. تعجب الصحابة، يعني كل ما ذكر مما فيه الصدقة فيه نوع من التكلف، من التكليف، من المشقة، لأن التسبيح تجلس تسبح، الأمر معروف نهي عن المنكر. لكن في بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، يأتي أحدنا شهوته وله في ذلك أجر. فقال صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو كان وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في حلال كان له أجر. الآن الصحابة يتعجبون. لماذا يتعجبون؟ لأن المعهود عندهم أن الأجر مرتبط بالمشقة. إذا عظمت المشقة عظم الأجر، هذا هو المرتبط، هذا هو المعهود عندهم في أحكام الشريعة. لكن أن يرتب الثواب على ما فيه اللذة، هذا من أعجب الأشياء. هذا التفرد في ديننا. بل أنتم تعلمون أن الداعية كما هي قوية إلى هذا الذي ذكرناه، الداعية أيضا قوية إلى المال، الاستكثار منه والتوسع فيه. هذا أيضا مما يكسب صاحبه أجرا ويجعل له في الآخرة ذخرا، بل ويجعل له في السماء ثناء وذكرا. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزرع مسلم زرعا، لا يغرس مسلم غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. الآن أنا أسأل، أنتم جميعا ليس يخلو منكم واحد من معرفة إنسان، إما من أقاربه إما من معارفه، غرس غرسا أو زرع زرعا. هل هذا الزارع للزرع أو الغارس للغرس
بستان للتمر، بستان ليمون، بستان زيتون، زرع غرس أشجاره وداواها وسقاها إلى أن هل تفكيره ابتداء لأجل أن يأكل الطير أو تأكل البهائم؟ تفكيره فاش هو؟ في النفع العاجل الذي يحصل له، في الدراهم التي تدخل جيبه. لكن ربنا سبحانه يأبى أن يكون ما يجنيه عبده المسلم من ذلك فقط هذا، هو سيجني هذا كما يجنيه غيره، لكن ربنا سبحانه يثيبه أيضا بسبب بأكل الدواب بالأرض، بأكل الهوام، بأكل البشر. مار يلتقط شيئا، التقط تمرة، التقط زيتونة مطروحة، طرحتها الشجرة لا علم لك أنت بها أصلا، فيلتقط هذاك فيأكلها وأنت لك الصدقة، أنت نائم في فراشك. ذاك مر أكل مما زرعت أو غرست، أنت تثاب. مرة دخلت بهيمة فرعت فأكلت، أنت تثاب. جاء طائر فنقر في ثمرة لا تدركها يد لاقطها، هذاك اللاقط أو الجاني يزهد فيها لصعوبة التقاطها، يأتي فرخ ينقرها فيثاب. ما هذا؟ هذه المعاني التي ذكرت لكم هي التي كانت تحمل صدر هذه الأمة فمن بعدهم على حسن الخلافة في الأرض، بحسن إعمارها وحسن العمل فيها، اتخاذها سبيلا إلى الآخرة. لم يكونوا زهادا، لا، كانوا يعملون في الدنيا لأجل الآخرة فعمروها. وظهر في هذه الأمة علماء ملأوا سمع التاريخ وبصره. وأنا عندما أقول علماء لست أقصد فقط علماء الشريعة، فهذا البحر اللجي والمحيط الخضم الذي لا يستطاع الإحاطة به، لكني أتحدث عن علماء أيضا في علوم أخرى برزوا، صاروا لعلومهم أعلام ومعالم، صاروا لأهل الملل البحور التي يغترف منها والموارد التي يصدر عنها، وشهد بذلك الشهود من أهلها. أنا لا أقول شهد شاهدون، الشهود من أهلها. رجل مستشرق فرنسي مشهور اسمه غوستاف لوبون، هذا عنده كتاب في التاريخ مشهور مترجم. كتابه هو لما ألفه عنوانه ب لا سيفيليزاسيون دي زاراب، ترجم بحضارة العرب، كتاب مشهور يتكلم فيه عن العرب. يقول في جملة ما يقول فيه إن جامعات أوروبا ومنها جامعة باريس، طبعا يذكر جامعة باريس لسببين: أولا لأنها من أرقى الجامعات، ثم لأنه فرنسي. ويقول إن جامعات أوروبا ومنها جامعة باريس عاشت مدة 600 عام على ترجمات كتب العرب، وجرت وكانت تجري على أساليب العرب في البحث. ويقول هو يتفجع ويتحسر ويتأسف، يقول ولو أن العرب استولوا على فرنسا، طبعا هو هكذا يسميه استيلاء، استولوا على فرنسا كما استولوا على إسبانيا، لصارت باريس مثل قرطبة، حيث رجل الشارع فيها يكتب ويقرأ وينظم الشعر أحيانا، بينما ملوك أوروبا لا يعرفون كتابة أسمائهم. ويضرب لذلك مثل لهذا التبريز في العلوم، يقول بغض النظر عن مدارس التعلم والتعليم، بغض النظر عنها، لأنه يرى أن هذه لا يمكن عدها ولا حصرها لأنها كثيرة جدا. يقول في المدن الكبرى، في العواصم الكبرى، ويذكر منها بغداد والقاهرة وطليطلة وقرطبة، يعني في المشرق كله يذكر عاصمتين، وفي المغرب فقط يذكر 2. في المغرب بوحد الأندلس، طليطلة وقرطبة في مقابلة بغداد والقاهرة. يقول في المدن الكبار كانت توجد جامعات كبيرة جدا فيها المختبرات والمراصد، مختبرات لابوراتوار، هو هكذا يقول لابوراتوار، المراصد ليزوبسيرفاتوار، والمكتبات الكبيرة جدا. قال في الأندلس فقط كان فيها
70 مكتبة عامة. المكتبة العامة بحال المكتبة العامة اللي عندنا في الرباط. المغرب هذه الخزانة العامة الكبيرة واحدة، في الأندلس 70 مكتبة عامة. ولا يتكلم عن المكتبات الخاصة ومكتبات الأسر العلمية. هذه المكتبات العامة التي يستطيع من هب ودب أن يدخل ويقرأ ويستعير الكتب 70. ويتكلم عن مكتبة الخليفة الأموي الحكم المستنصر، هذا توفى سنة 600 هجرية، يقول كان فيها 600,000 مجلد. أنا لا أدري هل عقولكم تستوعب هذا العدد، وأظن أنها لا تستوعبه، وأنا سأقرب لكم هذا الاستيعاب. أنا أعرف مكتبة رجل أعرفها فيها 4000 مجلد، 4000. هذه المكتبة 50 متر كاري من الأرض للسقف مكتوبة، 50 متر مربع فيها 4000. وهذا عدد ضخم 4000. يمكن الإنسان يبقى 20 سنة وتشري كتبه غادي يوصل لهاد 4000. هذا الحاكم المستنصر كانت عنده في مكتبته 600,000. أنا جاي عندكم تندير الحساب، قلت 4000 احتاجت 50 متر كاري، 600,000 قسمها على 4000، حيث 3 الزيروات من هنا 3 الزيروات من هنا، بقات 600 قسمها على 4 هي شحال؟ خرجوا عليكم التليفونات، هي 150. 150 هذه كل وحده من 150 تسع 4000، يعني 150 ديال 50 متر كاري هي شحال كل شيء؟ 150 في 5، 150 في 50. ايوا بزاف ديال التسميه هذه. 150 30 60 75 نزيد على راه 95 تقريبا هكتار. مكتبه فيها هكتار قطار. واش تفهموا شنو هي قطار؟ قطار داير كتوبه من الارض للسقف. هذه مكتبه الحكم المستنصر قطار. شحال هذا فيه عندكم؟ هذا عندكم شي فكره على هذا شحال فيه؟ شحال غادي يكون فيه هذا؟ المهم تخيلوا انتم قطار وصافي، حتى ولا تمشيو كاع وتخيلوا قطار. يقول هذا غوستاف لو بون هذه المكتبه فيها 44 مجلدا من الفهارس فقط. هذه مجلد الفهارس. ما معنى الفهارس؟ يعني تيقولك شنو عنده كتوبه، كل سطر فيه كتاب، كل سطر كتاب فلاني لمؤلف الفلاني، سطر اللي تحته كتاب فلاني مؤلف فلاني. تخيل انت هذا 44 مجلد، كل مجلد كان فيه من الصفحات، كل صفحه كان فيها من الاسطر، كل سطر كتاب. والكتاب قد يكون مجلدات، قد يكون عشرات المجلدات. هذا عنوان واحد. انتم قاعد تعرفوا فتح الباري فيه 15 مجلد، البيان والتحصيل ديال ابن رشد 20 مجلد، ولكن في الفهرس راه عنوان واحد، راه يصدر 20 مجلد، 44 مجلد فهارس. هذه مكتبة خليفة فوقت يعني فهمتوا الحركة هذه. يقول بينما بعد 400 سنة، هذا مازال كلام غوستاف لو بون، بعد 400 سنة شارل الخامس، هذا أحد ملوك فرنسا، شارل الخامس كان يلقب بشارل لو ساج الحكيم، لم يستطيع أن يجمع في المكتبة الملكية. إذا قال المكتبة الملكية هذه أرفع مكتبة عندهم، يعني المكتبة الملكية هذه راه يهدى إليها ويشترى وإلى آخره. يقول لم يستطيع أن يجمع أكثر من 900 مجلد. هذاك 600,000 900 يمكن عند غير هذاك الخدامة اللي عند هذاك الخليفة عندها 900 مجلد 900. ويقول غوستاف لو بون ثلثاها في علوم اللاهوت، ثلث فقط هو من هذه العلوم الأخرى. ثم يذكر في ذلك الكتاب فصولا عن علوم العرب التي برزوا فيها، العلوم التي يقصده هو ليست علوم الشريعة، هو سيذكر علوم الأدب وعلوم العربية، ولكن سيتكلم عن تبريزهم في علوم الرياضيات. ويقول ما الذي أدخلوه في علوم الرياضيات، ما الأنواع الحساب الذي ابتدعوه وابتكروه وكان له أثر عظيم جدا. ويقول هم أول من أدخل، تقرأوا الرياضيات هنا، هم أول من أدخل هذا للتانجنت
في لي كالكول تريغونوميتريك هم هذا، والمثلثات الحسابات هذه المعادلات التكعيبيه وامور انا لا احسنها طبعا تعطيكم الى عناوين. ويتكلم بعد ذلك عن الفلك، يذكر هو يمثل بواحد اسمه البتاني هذا مات في 326 هجرية. يقول هذا من الأئمة العشرين في علم الفلك في العالم كله، من العشرين هذا البتاني، شيء عجيب جدا. ويذكر تبريزهم في علوم الطب وفي علوم الهندسة وفي الفلك وفي العلوم الطبيعيات وفي الفيزياء وفي الرياضيات، أشياء كبيرة جدا تقولها الآن الواحد يقول لك هذا الشيء خربق، منين يجيب هذه الهضره هذا الانسان هذا؟ انا قلت لكم شهد بذلك الشهود من اهلها. واحد بريطاني، مستشرق بريطاني، كاتب بريطاني يسمى هربرت جورج هربرت، له كتاب وسماه The Whole Story of Man، وله عنوان آخر The Outline of History، ترجمة إلى العربية بمعالم تاريخ الإنسانية. يتكلم إذا عن العرب، يقول وذهبوا أشواط، تقدموا أشواطا كثيرة في الطب، تقدموا العرب يعني تقدموا أشواطا كبيرة جدا عن الإغريق. لأنهم شوفوا، أنبهكم إلى شيء، أن هؤلاء المستشرقين أنا أقصد المنصفين منهم، هؤلاء المنصفون الذين يذكرون العرب فضلا على الغرب هم أيضا فيهم شوية ديال اللمز. يقول لك راه هادشي ما جابوش العرب من عندهم، راه خذوه من الإغريق، يعني راه غير ديالنا وعاود ردوه لنا. على كل حال هذا نقاش. فيقول هذا البريطاني وتقدموا أشواطا طويلة بعيدة عن الإغريق، وهم من اكتشف هذا علم وظائف الأعضاء وعلم تدبير الصحة، وكان لجراحهم دراية بعلم التخدير، وكان وأجروا طائفة من العمليات الجراحية الدقيقة جدا، وكلام كثير يقولون. مستشرقة ألمانية اسمها زيغريد هينكو، لها كتاب معروف الله زونو إيبر ديم أبدلاند، شمس الله على الغرب، شمس الله على الغرب، هذا عنوانها التي كتبته. الله زون بالألمانية هي الشمس، ترجم إلى العربية شمس العرب على الغرب، شمس العرب. الألمانية هي لم تقل العرب، قالت الله. لماذا الله؟ لأن كلمة الله لفظ إسلامي، العرب فيهم مسلمون وغير مسلمين. تقول شمس العرب يدخل فيها النصارى العرب والمسلمون العرب، ويخرج منها المسلمون العجم. هي ما أردت هذا، لكن أنا أحسب أن الذين ترجموا هذا الكتاب إلى العربية إما كانوا من نصارى العرب فأحبوا أن يدخلوا أيضا، وإما كانت لهم نزعة عروبية تصرفوا في العنوان. لأن النصارى العرب لا يقولون الله، يقولون الرب، لا يقولون الله. الله هذا لفظ إسلامي، هذا لا تجدونه عند غيرنا من الملل. المهم هذه تذكر أيضا أشياء كثيرة وغيرها، توماس أرنولد، لويس ديو، كثير جدا من المستشرقين. الغريب أيها الإخوة أن هؤلاء الذين ذكرت لكم، العلماء الذين كان هذا اعتناءهم، لم يمنعهم براعتهم، بل كمال براعتهم في هذه العلوم على أن يكونوا أيضا من العلماء، مع علماء الشريعة. طائفة منهم من المبرزين منهم كانوا من جمعوا بين علوم الشريعة وهذه العلوم. كلكم يعرف ابن النفيس، هذا ابن النفيس طبيب دمشقي مشهور، هو الذي اكتشف الدورة الدموية الصغرى، الأطباء كلهم يعرفونه. هذا كان من علماء المذهب الشافعي، له مؤلفات في الأصول والفقه والمنطق، لكن ابن النفيس لا يعرف بالفقه ولا يذكره الفقهاء الشافعية، لكنه يعرف في الطب. يقولون في ترجمته لم يكن في الطب في زمنه على وجه الأرض مثله. أبو الريحان البيروني هذا أيضا فلكي طبيب، وهذا كان من الأدباء اللغويين والشعراء، يجمع بهذه وهذه. لما صنف كتابا سماه القانون المسعودي، هذا الكتاب
سماه القانون المسعودي لأنه أهداه إلى ملك كان طلب منه أن يؤلفه. هذا الملك اسمه مسعود، فسمى الكتاب القانون المسعودي، مسعود بن محمود بن سبكتكين. هذاك الملك لفرط إعجابه بهذا الكتاب كافأ البيروني بحمل فيل فضة، ما يحمله فيل، الشواري ديال الفيل، ايوا ماشي شواري الجمل، عاد ماشي عزكم الله ماشي ديال الحمار، هذا تخيل انت شواري الجمل، وتخيل هذا حنا كاع ما عندناش ما تنعرفوا كاع الشواري الفيل شحال غادي يقدر يهز. فما حمل فيل فضة مكافأة له على ذلك الكتاب. البيروني رده، قال لا حاجة لي فيه، ما بغيتوش. علاش ما بغاش؟ لأنه هو هذا ليس يعمله للدنيا، هذا عمل الآخرة. وخا كتشوف انت كتنتفع به في الدنيا، هو يعمله للآخرة. راه اسمع، هو ما من مسلم يغرس غرسا ويزرع زرعا، عارف هذا الشيء، فهذا زرعه وغرسه. ومن المغاربة أيضا عدد، أقول لكم ابن الياسمين الفاسي، هذا فاسي البربري الأصل، هذا كان من الفقهاء ومن أعلام الموثقين العدول اللي هم النوطير دابا. لكن الذي قامت عليه شهرة ابن الياسمين هو الرياضيات، وله فيها أرجوزة من ضمن الرياضيات. اللي بغى دابا يدوز يمشي لكلاس بريباراتوار يحفظ هذه الأرجوزة ديال ابن الياسمين ويمشي يدوز الامتحان النيشان، كاع ما يجلس عامين يتسنى فيها. ابن البنا، هذا أبو العباس ابن البنا الأزدي المراكشي، أبوه كان بناء. هو الآن اللي تعرف مراكش غتعرف واحد الحومة حدا جامع الفنا اسمها قاعة بن نايض، هو هذيك هي حومتهم تما فين تولد، قاعة بن ناهض 652 هجرية فين تولد. وهذا الرجل درس علوم الشريعة التي تدرس في وقته، القرآن برواية ورش ورواية قالون، النحو، وكان يقرأ في زمنه كتاب سيبويه، وقرأ كتاب سيبويه، الفقه، الأصول، المنطق، الحديث إلى آخره. وله كتاب مطبوع طبع غير بعيد، كتاب في الرسم القرآني. لكن هذا كله لا يعرف ابن البنا بهذا. ابن البنا يعرف بالرياضيات، بالجبر والمقابلة والهندسة والفلك، هذه العلوم التي طارت فيها شهرة ابن البنا. ابن البنا لا يعرفه أصحاب مراكش، لا يعرفه أصحاب المغاربة، لكن يعرفه الأوروبيون. لالاند ماتيماتيسيان واسترونوم فرنساوي فلكي فرنسي، لا سارتون الدوميلي، هؤلاء أوروبا في عصر النهضة لما ترجم كلام ابن البنا انطلقت ألسن الناس بالثناء عليه، لأن عمله كان له أثر ظاهر في النهضة الأوروبية. في 1976 يوجد اتحاد عالمي اسمه الاتحاد العالمي للفلك. هذا الاتحاد العالمي للفلك اكتشف فوهة بركان على سطح القمر، أطلقوا عليه اسم المراكشي بن بنا اعترافا بأثره في علوم الفلك. هادو دابا تنقول لك الاتحاد العالمي للفلك في باريس وفي فرنسا، يعرفون ابن البنا ويعرفون أثره ويشكرون أثره. أولاد قاعة بن نايض بلاصة فين تولد بن البنا، تقول لهم شكون ولد البناي، يقول لك إنا بناي. شكون ولد البناي؟ إنا بناي فيهم، واش المعطي واش بوجمعة؟ اش من المعطي ولا بوجمعة؟ راه تبدا نهضروا ابن البنا. فسموا تلك الفوهة فوهة المراكشي، لو خطير المراكشي. دخلوا لجوجل كتبوا لو خطير المراكشي يبان لك التصويره ديالو في القمر. وغيرهم كثير. أبو بكر بن زهر هذا الأندلسي طبيب فقيه من أسرة، يقول سيدي عبد الله قنون رحمة الله عليه في ترجمة كتب له: وكان من أسرة ذكورها وإناثها كلهم فقهاء وأطباء. وهذا له القصة العجيبة. لما كان هو طبعا في الوقت الذي كانت الأندلس تتبع المغرب، مراكش عاصمة الخلافة تحكم في هذه المناطق كلها، فكان جاء هو وافدا على الخليفة، فالخليفة أغرم به جدا، الخليفة الموحدي صار لا يقوى على فراقه، لا يحب أن يتركه ويذهب. هذاك عنده وليداته، عنده المرأة ديالو، عنده داره وعنده شغله، ما يمكنش يبقى مقابلك انت. فإذا كان شي نهار قصر مع الخليفة ونشط الخليفة بزاف، تقول لي طلب اللي بغيتي، أي حاجة بغيتي طلبها نعطيها لك إلا تمشي. وانا بغيت غير نمشي، روحت وليدي. وكان عنده واحد الوليد صغير تركه صغيرا، فقال فيه أبياتا من الشعر، يقول: مرة ولي واحد مثل فرخ القطا. الفريخ
القطا فرخ صغيور، نوع من الفراخ صغيره، وهذاك الوليد بحال الفلوس ديال الفراخ ديال هذاك الفرخ الصغيور. ولي واحد مثل فرخ القطا صغير تخلفت قلبي لديه، تشوقني وتشوقته فيبكي علي وأبكي عليه. فسمع الخليفة هذا فبعث المهندسين إلى حارة الشيخ أبي بكر بن زهر، إلى حومتهم في الأندلس، في مدينة في الأندلس، وبنى مثل تلك الحارة كلها، بناها في ناحية مراكش. والفقيه أبو بكر بن زهر لا علم له بذلك. كم وقت بعد هذا الشيء غيتستغرق باش يصيفط المهندسين وباش يشوفوا باش ولا ما غاديش يبني غير الدار ديال الفقيه، راه غيبني دارو الدار ديال. هو قال لي خصك تبني لك الزنقه كامله تبنيها لي بحالها في مراكش، وتبنى داك الشيء. والخليفه مشى وصيفط على اولاد الفقيه وجابهم كاملين وجاب حتى الجيران لانه الفقيه خصو يبقى ناشط باش ما يبقاش يقول ليه بغيت نرجع للاندلس، ها مراتي ولاني راه صاحبي داك الجار وكان با وصاني عليه، يجيب ليه كل شيء. فلما تم كل شيء الخليفه واحد النهار يتمشى يتنزه هو والفقيه. الخليفه مشى معاه دوزو من ديك الجهه. الفقيه هو تبان ليه ديك الزنقه، واه كيفاش هذه دار فلان هذيك داري، يعني حتى الباب في ديك التخربيشه اللي في الباب وداك شي سقطه معوج لها الرتاج، كل شيء هكاك داير. فدخل مشى ما بقاش حس براسو مع الخليفه، ولا تيبان لي غير الدار وغير الجيران، ودخل ديك الزنقه وحل الباب وتيبان لي داك الوليد الصغير تيلعب تما. فكاد من شده الفرح ان يطير عقله. علاش تيدار لي هذا الشيء؟ لاجل هذا الفحول العلميه في الطب وفي الفقه وفي الادب، فين ما بغاه الخليفه تيلقاه، فين غادي يصبر عليه؟ فانا اقول لكم هذا الصنف، هذا الطراز كان موجودا، وكان موجودا الى وقت قريب. هذا الانفصال الذهني بين ما هو للدنيا وما هو للآخرة غريب عن منطق الإسلام. هذا شيء كان المسلمون لا يعرفونه. أن أنت خدمتك مثلا راك تكنيسيان في شي لابوراتوار، راك تكنيسيان في لابوراتوار، غتولي مسلم ملي غتدخل الجامع تماك راه ما عندك، يعني في مخك انت في ذهنك الغال داخل لا علاقة لهذا الشيء الذي تصنعه بالعبادة. وإلا قال لك شي واحد نويشي نية حسنة ودير راك تنفع المسلمين لا تنفع راسك ولا تعرف نفسك، غتقول هذا الشيء يقول. هذا هو العادي الذي كان عند الناس، ولذلك كانوا يصبرون على هذه الجهود. من يصبر على مثلها إذا لم يكن يتخذها قربة؟ كان تيبان لي أنه تيعبد الله بهذاك الشيء، داك الشيء يصبر عليه. فإذا إذا لم تكن لأجل العبادة كيف يصبر؟ أنا لأجل هذا أنا أحببت أن أكلمكم أنتم في هذه الكلية عن هذا، لتفهموا أنه لم يفتكم شيء من الخير وأنتم تدرسون في هذه المسالك العلمية. لأن أنا أفهم أن كثيرا من الشباب يقول، وهذا سئلته أنا مرات، يجيني واحد يقول لي أنا في كلية كذا وأدرس كذا ولكن أريد أن أدرس العلوم الشرعية. كأن الخير في العلوم الشرعية، وإذا فاتتك دراسة العلوم الشرعية ففاتك الخير. ها أنت تشوف هذه أمثلة. لم يفتكم شيء من الخير وأنتم تحسنون نياتكم، وأنتم تتقدمون بنية القربى بين أيدي ربكم، بين أيدي أعمالكم عند ربكم، لا عندما تدرسون ولا عندما تدرسون. لم يفتكم شيء من الخير. اعلموا أنكم تستطيعون أن تكونوا كما أولئك. كان أحدهم طبيبا ماهرا ومهندسا خريتا ورياضيا وكذا وكذا وكذا، لكن الفرق بينهم وبيننا أن أحدهم لم يكن يخجل من كونه مسلما. هذا الفرق بيننا وبينه. أنا سيدي رياضي، ما كاينش خويا في الدنيا، وأدعى رياضي يعني في الرياضيات، وأدعى إلى مجامع الرياضيات العالمية، وقالت أنت نخدموا ويجي وقت الصلاة الجمعة ونحشم نقول خصني نصلي الجمعة، نحشم أخجل. علاش؟ كيفاش الجمعة واش حنا فاش وفاش؟ الجمعة راه كتصلي حياتك كلها كتصلي الجمعة. أخجل من كوني مسلما، أخجل من كوني مسلمة. علاش أخجل؟ وأنت نقول لكم هادشي لأني أحدث به. جاني مرة إنسان، كنت أنا في فرنسا، جاني واحد قال لي شيخ عندي سؤال. تفضل، ما سؤالك؟
قال هل يجوز أن أصلي في المرحاض؟ كيفاش تصلي في المرحاض؟ ما فهمتش أنا هذا السؤال. كيفاش تصلي في المرحاض؟ قال لأني أعمل في، قال لي لا نمكن نطمئن، راه المرحاض نظيف ونقي. قلت لي إذا كان نقي ونظيف راه سميتو الصلاة، هذاك ما سميتوش المرحاض، وماشي تصلي فيه نعس فيه أنت كاع وكل فيه. واش هذا الكلام؟ قال لي لأنه ما كاينش شي بلاصة مطرفة فين نصلي. قلت له سير عند المسؤول ديالك فرنسي قول لي راه بغيت نصلي. تدرون ماذا أجابني؟ قال لي وعلاش ما نبقاش هكا مستور؟ مستور؟ على أنت كتكمل الحشيش، كتبيع المخدرات، كيفاش مستور؟ الصلاة هذه اش درتي؟ لكن هذا الخجل النفسي، تخجل من ماذا؟ مما يورثك عزا، من كرامة أكرمك الله بها أن جعلك مسلما. اش تحقيتي كاع أنت كاع؟ وكاين شي ناس بزاف عليهم الإسلام، خلقك الله مسلم، ما بذلتي فيه جهد، ما لم تخاصم فيه أهلا، لم تقاطع فيه أبوين. خلقك الله مسلم، أمك مسلمة، أباك مسلم، جيرانك ومول الحانوت، طلب منك تصلي، أنت حشمان. هذا الفرق بيننا وبينهم. لم يكن أحدهم يخجل، لم يكن أحد يتنكر. لا هادوك ماشي أنا، هادوك أنا جو سوي ميزولمان، تيقول لك جو سوي ميزولمان ولكن جو بوا الكول، جو مونج لو بور، متى نصلي جو سوي ميزولمان. ماشي الغرض هو أنت تدعي، الغرض هو الله يقول لك أنت مسلم فعلا، الله يرضى عن إسلامك. أما أنا ما تقول لي، ما نقول لك أنا غني، كلانا غني عن أخيه حياته ونحن إذا متنا أشد تغانيا. أنت غني عني وأنا غني، ما طالب، ما حد طالبك أنك تقول لي، ما طالب لي حد نقول لك، ولكن الله طالبنا بجوج نقولوا ليه. فيا حبذا من جميعكم الباحث الجيد، ولن يكون جيدا إلا بأن يسلك هذه المسالك، مسالك الجد، مسالك الأخذ بالقوة، ويعلم أنه هذا الشيء راه واحد راه صايم، ولا واحد يصلي، ولا واحد يقرأ القرآن، ولكن انت راه كتزاحموا بهذا الشيء. هل تعلمون أن هذه العلوم عندما نتكلم مثلا، عندما يتكلمون الفقه على علم الطب والرياضيات وكذا وكذا وكذا، لها أحكام عندنا في الفقه. يقول هذا فرض كفاية. ما معنى فرض كفاية؟ معناه إذا لم يوجد في بلد من يجيب عن مسائله ومن يفكها، أثم أهل البلد أجمعون. وإليه أثم أهل البلد، حيث كاين شي واحد ما تيقراوش الرياضيات، ما تيقراوش الفيزيك. يا سيدي، لأن المسلمين يحتاجوا الفيزيك في حياتهم. الله قال وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، طلب منك خلافة في الأرض، طلب منك إعمارها. لإعمارها لا بد من علوم تعينك على هذا الإعمار. أنا ذكرت لكم واش هذا الذي اللي كيدير فيه، اللي كيشري فيرما باغي يدير فيها الزيتون، باغي يدير فيها التمر، باغي يدير فيها، واش هو تيديرها بقى؟ مع أن من من تكون له النية التي ذكرت لكم. أنا أذكر أن رجلا من العجائز كان اكترى أرضا يريد أن يحرثها ويعمل فيها، وتلك الأرض بعيدة عن المدينة التي يسكن فيها، فكان أبناؤه دائما في خصومة معه. أنت راجل كبير والطريق ديما في الطرقان وكسيدة وكذا، واش بغيتي كاع بداك الشيء، واش غيدخل عليك داك الشيء وانت كبرتي؟ فطلبوا، أتوني مرة طلبوا مني أن أتكلم معه، نقول لي خلي عليك داك الشيء وتفرق معه. فذهبت إليه قلت له فلان أنت صعب هذا الشيء، بعيد عليك، واش؟ قال لي واش أنت تظن أن هذا الشيء أنا بغيت منه الرباح، بغيت منه الفلوس؟ ليش الفلوس؟ أنا دابا خرجت تقاعد ولا حد داري ولادي مجوجين، اش غندير بالفلوس؟ والله هكذا قال لي لكن راه هذاك الشيء تنزرعوه، تجي بهيمة تاكل، تجي دودة في الأرض كتاكل، حنا تنديو معاهم الأجر. أقول لك هذا يشجعك على، ثم أقول لكم كونوا مع الناس. هذا الجد في العمل. شوف، من درس شيئا من الماركتينج يعرف شيئا اسمه لا بيراميد دو ماسلو. هذه هرم ماسلو، هذا هرم الاحتياجات الإنسانية. هذا تيقولوا لي بيزوان بريمير، لي بيزوان سكوندير، لي بيزوان تيرسيير، معروفة هذه بيراميد ماسلو. وهذه مما يدرس في الماركتينج، يعني الوسائل التي بها يحصل تشجيع الموظفين والعاملين في شركة على بلوغ الغايات التي ترسمها الشركة. أنا كان عندي واحد البحث شوية في هذا زمان، هذا الشيء في هذا الباب هذا. قلت لهم احنا في الإسلام عندنا واحد الشيء، لأنه ذكرت لهم
هذه لي تيوري التي يتحدث عنها جميع علماء الماركتينغ في العالم في الدنيا، لا بيراميد ماسلو كذا، الفلوس حتى دخلوا الاعتراف المعنوي، ما تعطيه فلوس ما تعطيه والو، غير يجي مدير الشركه لو هذاك الموظف يقول له احسنت وانا فرحان بك وانا كذا، هذه عنده اكثر من الفلوس، عنده اكثر من كل شيء. قلت لهم انا في واحد اللجنه، قلت لهم الاسلام فيه شيء فريد لا يوجد في غيره، وهو اكثر تشجيعا من ما قاله ماسلو مما تقولون جميعا. قالوا شنو هو؟ قلت لهم حديث يقول فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. أنا قلت لهم كل ما يذكر من وسائل التشجيع هي وسائل خارجية، هذا شيء داخلي للإنسان بينه وبين الله، ما تتسنى فلوس، ما تتسنى اعتراف، ما تتسنى تشجيع، ما تتسنى والو. اش يتسنى؟ محبة الله الذي يرى عمله ويرى إتقانه لذلك العمل. إن الله يحب. فأنت ما حاضك حتى واحد بلومبي، مهندس، أستاذ، تقري، طالب تقرأ، تدوز امتحان، حتى واحد ما حاضك، ولكن تعلم أن نظر الله إليك وأن نظره إلى ما تعمل، وتحب أن يحبك ويحبك إذا أتقنت. هذه عند من. ولذلك أقول لكم: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون فليري إنسان من ربه ما يسره يوم تبلى السرائر وتنشر الصحف ويقول المجرم: يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. فتقول أنت: هاؤم اقرأوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. فيثيبه ربه بجنة عالية قطوفها دانية ويقال له: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. هذه الأيام هي التي سيقال عنها أيام خالية، فنسأل الله ربنا سبحانه أن يرزقنا فيها حسن العمل، والحمد لله رب العالمين.